خلينا نحكي للبديات. غير الحبايات شنو؟ يلا هاي البديات اليوم من هرف، لان عندنا هم سوى الرند اكيد اسمه يا رندو. شلون؟ سوى الرنده اكيد اسمه يا رنده، يا رنده ويا رنده معاه مو مرة علينا. لا يرد، قلت لك لا يرد علينا يا رند، رد علينا. آرى الأمس دقنا من دقاره، الأمس دقنا من دقاره، اندقر وشلون دقره؟ من دقاره. إذا رايد دقاره من دقاره جرب مال علم دار هاي اللي صورته. عم مبنج ورايح تليته ودعاء الفرج يم راسه، فز وشاف مبيوقه تخبل كسر المستشفى. قرايبنا امس خلف ولد بس، مات الهيشه ناطحته ولد بس، اصيحا كافي لا تبكي راح عيونك. عمر تفرهد وضاع عن سنينه، ونوحي بالسلف صاير سنينه، امل طه قبل كانت تخبل بس خطيه تمرضت حتى التمثيل. تحياتنا ست امل، وان شاء الله تقومين بالسلامة. زين، كم جرح بجرح هجرك بياخان، على الوعدني والموعد بياخان، وقفت يم القبر وانا بياخان، والدفان يغمز لي انا بياخان. حلو رحوم، تحية للاستاذ رحيم، تحية. هذا واحد.